سمح الله إذا فتحت جبهة الجنوب وتهجروا الناس من الجنوب، أين يذهبون؟ إلى قلوبنا، بيقعدوا بقلوبنا. إذا ما ساعتهم بيوتنا بيساعدوا قلوبنا. كل من يقاوم الآن العدو الإسرائيلي بيوتنا مفتوحة له، وسيجب من البيوت ما لا يعد ولا يحصى تفتح له، سواء كان في بيروت ولا في الشمال ولا في البقاع ولا في أي مكان. شوفي، الذي مع فلسطين مع فلسطين، واللي ضد فلسطين ضد فلسطين، واللي كان بيوم من الأيام يضع يده في يد العدو الإسرائيلي سيضع يده في العدو الإسرائيلي، والذي كان يواجه العدو الإسرائيلي سيبقى يواجه العدو الإسرائيلي. هذه خلص قضية محسومة. نحن ضد العدو الإسرائيلي على رأس السطح، ومستعدين أن نتحمل كل تبعات هذا الأمر. واللي بده يحكي علينا يحكي، واللي بده يقول هو لبناني أكثر منا يقول، واللي بده يعمل له فحص دم يعمل له فحص دم. آخر همنا نحن ضد العدو الإسرائيلي على رأس السطح، وكل واحد ضد العدو الإسرائيلي كتفنا إلى كتفه، يدا بيد، جنبا إلى جنب، حتى نرد هذا العدو الإسرائيلي وحتى نحرر ما تبقى من أرضنا في الجنوب اللبناني. كتف إلى كتف عم بتقول حضرتك رح تكون إلى جانب حزب الله بحال فتح المعركة بشكل رسمي، لأن هي أساسا مفتوحة، ولكن بعد عم بتراعي قواعد الاشتباك. ولكن ماذا تقول لمن يتهم حزب الله بأنه هو عم بيقوم بالمصلحة الإيرانية وليس ما تقتضيه المصلحة اللبنانية، على اعتبار مثل ما كنت عم أقول لك أنه هن بيعتبروا أنه لبنان لا يحتمل أن يكون هناك حرب ودمار موعود بشكل هائل ويفوق عن ما حصل بال2006. ماذا توجه لهم؟ شوفي حقيقة، شوفي يعني قيادة المقاومة في الجنوب أنا بقي هي عم تقوم بواجب كبير جدا، وهي أيضا يعني تدير المعركة بحرفية وبدقة عالية جدا، وهي عاملة حسابات لهذا الكلام. فبالتالي مشان هيك إذا بتلاحظي أنت الجبهة يعني عم تحمى شوي شوي، يعني احتسابا لما قد يقال وما قد يقال هنا أو هناك. أنا بالتالي بالنهاية شوفي حالك على شغلي، أنا الآن لست بصدد أن أناقش حزب الله ما الذي عنده مصلحة فيه ولا شو مصلحته هون أو هون. أنا الآن الذي بصدد مناقشته أن حزب الله الآن يقدم دماء. اليوم المقاومة الإسلامية في الجنوب والمقاومة اللبنانية تقدم دماء. في عنا أكثر من 19 شهيد ارتقوا الآن في المعركة بس من بدايتها الآن، صح ولا؟ طيب هذول شو هذول؟ مش بشر؟ طيب تحت أي مسمى؟ هؤلاء يرتقون الآن على أرض الجنوب على طريق فلسطين، فبالتالي ما فيني أنكرهم. ما فيني يكون على آخر شيء بدي أقول والله هو لأنه عم يفكر هيك ولأنه براسه هيك ولأنه نيته هيك. أنا ما لي بالنوايا ولا لي بما في القلوب، أنا لي الظاهر. حتى هذا في ديننا، أنا لي الظاهر والله يتولى السرائر. وين مصلحته شو عم يعمل، عم يدعم فلان. أنا مصلحتي الآن أنني يواجه العدو الإسرائيلي. طالما أنه يواجه العدو الإسرائيلي فأنا معه. هلا اللي بتقولي لي شو الهدف؟ ما بيعنيني شو الهدف، أنا يعنيني فلسطين والذي يقدمه لفلسطين. بس تخلص المعارك، بدك ترجع عم تراسك رجع عم تراسك، ما عندي مشكله وانا برجع عم تراسي. بس الان هدفي ان ابقى موحدا في الارض المعركه، ملتحما مع من يقاوم العدو الاسرائيلي بغض النظر عن اي خلفيه، بغض النظر عن اي مصلحه. انا الذي يهمني الان هو فلسطين والدفاع عن فلسطين والمقاومه من اجل فلسطين. فهذا بالتالي حزب الله عم يقوم فيه، بدي له شكرا، بدي له الله يعطيك العافيه، بدي له الله يحميك، وانا الى جانبك، ولن اكون خنجرا يطعنك في ظهرك في هذه المعركة، بل سأكون حاملا سيفي كتفي إلى كتف في مواجهة العدو الإسرائيلي. ما ممكن أبدا. إذا أنا بدي خون الآن وأطعنه بظهره تحت أي مسمى من المسميات أنا خائن، أنا عم بخون قضية فلسطين، عم بخون الله ورسوله، لأنه هذه قضيتي قبل أن تكون قضيته هو كمان. قضيته بس أنا كمان قضيتي. حتى هؤلاء الذين يقتلون الآن في غزة مين؟ يا عمي إذا بالمفهوم المذهبي والمفهوم الطائفي هؤلاء سنة، هؤلاء سنة. أنا ضد هالتسمية الآن في هذه المرحلة سني وشيعي، لا كلنا مسلمون الآن، ولكن هؤلاء سنة. طيب هو عم يقاتل عم يدافع الآن، بتقول لي عم يكذب. شو عم يكذب؟ طيب وين شو هالكلام المسخرة هذا؟ هذا كلام ما له طعم الآن. الكلام الذي يقال الآن كلنا كمسلمين في وجه العدو الإسرائيلي. فبالتالي أنا موقفي الآن من ما يفعله حزب الله موقف أنني إلى جانبه وأنني أؤيده وأنني أدعمه في معركته ضد العدو الإسرائيلي. بتخلص المعركة ساعتها بنشوف، يا بنرجع عم تريسنا يا متفق. بس بالتالي الآن المعركة نحن إلى جانبه. لن نكون كمسلمين، وأتكلم أنا عن مسلمين السنة، وهل يأخذها مني الآن من هنا من عندك من الاستديو، لن يكون المسلمون السنة في لبنان، سامحيني عن هالتعبير، ولكن حتى تكون الصلاة واضحة، لأن البعض عم يراهن علينا، البعض عم يحاول يشيطننا، والبعض عم يحاول ياخذنا على ملعبه. لا، لن يكون المسلمون السنة في لبنان خنجرا يطعن في ظهر حزب الله في معركته ضد العدو الإسرائيلي وإلى جانب أهلنا في غزة، بل سيكونون سيفا يقف إلى جانبه يقاتل معه، بل ويقاتل أمامه وعن يمينه وعن يساره في مواجهة العدو الإسرائيلي. واللي عم يحاول ياخذنا على ملعبه يلعب لعبة غيره، لأنه طويل على رقبته، طويل على رقبته كثير.